يا مدريدي. اه صاحبي. يا اخي البت في الحفلة دي يا man، البت في التخريج يا man. اه، زولتك دي. يا اخي انت عرفتها انت ولا عرفتها؟ عرفتها، يعني عندها وجهنا هنا دي. هاي لابسه لها skirt يا اخضر كويس، ولابسه لها تيشيرت لونه بني يا man، وطرحه حمراء يا اخوها. انا ما اعرف البت دي قبلت بيك كيف والله، لكن غيته. يا اخي انا تعرف عيوني شنو يا man؟ اها. السبورت الاصفر ده يا صاحبي. والله بنتك دي كلها حلاوه. ها؟ يا اخي دي سكر سكر هذه. ها، سكر شنو ده؟ ولدك ده. ماله؟ شفت ولدك ده يا ابوي؟ قلة ادب، بتنمر في بنات الناس. ويا وي بتنمر فيه بعدين. انا جبت لك كمان سكر وعنقولي وبشتر. انا عارف له. ده انت. ولد ابوي ذاته. يا اخي انا قلت لك انا سامع صوته. شفت وحياتك يا ابوي وحياة امك يا ولد. يا اخي كمان غلط منك يا اخي. ابوي ما غلط، انا ما ده ما ما انت شنو يا اخي، انت مجتهد يا اخي، الحمد لله. انا اصلي كويس. يا سلام يا اخي، ده ولدي يا اخي، انا عارف ذو الصلاة وذو الصيام. وبعدين لا ابوي كذاب. كذاب شنو يا اخي؟ لا. لا، الشهر ماشي لرمضان يا اخي، انت توصل موضوع البنات دول دي التقارير. يا اخي ما مصدق، انا كده اروح. يا اخي راح يا يا اخو كسرتيني علينا عديل، كنت عسل عديل، كنت نربنكك بتجحري كده بتسوي كده. اي بالمناسبة اخوي ذات انبرش. احلاتي يا اخ، عيونك الواد عديك الله، عيونك ديل يا اخي. ها ابوي، لقيت الزول ده كده. والله لقيت لك بالثابته، تاريخ بتحب يعني. كريم مع السلامة ليه يا بس؟ السلامة شنو؟ وانت يا السمحة بنت الكلب اوعى تدق لي الواد ده تاني. لا اله، الدار خربانة من كبارها. اهداف اظن واضحة، فول التنك الحاجة للحج ومول البنك، الميديا بتدق، التاحه بتحج، باسمك بفج وما في زول شايفك كله.